هاو العساس هاو راقد، راك تشوف فيه هاو راقد. مازال 89 اللي مازال ما صبغوهاش، normalement غدوه ان شاء الله يكملوها. الهيلو راهو كاع مصبوغ، مازال غير 89، normalement غدوه يكملوها.